السلام عليكم، معكم اوباما بايكا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غندوي على ال plan ديال inDrive نيت. وصلوني بزاف الاسئلة على بزاف اللعيبات، نجاوب عليهم في هذا الفيديو هذا. انا دابا ما خدامش في inDrive، غير بغيت ندير لكم فيديو على الاسئلة اللي وصلوني في les commentaires بزاف. وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم على ذاك الفيديو، على les likes، على les commentaires الزوينين، على الناس اللي دازوا عندي الانستغرام. غنخليكم انستغرام ديالي هنايا، اللي بغى يدوز عندي، بغى يسول على شي حاجه، ماشي ضروري inDrive، يعني اي حاجة عندها علاقة بالموتور مرحبا. المهم بالنسبة لاغلب الاسئلة اللي كيوصلوني هي بالنسبة لطريقه التسجيل. نبداو بطريقة التسجيل هي الاولى. طريقه التسجيل عادية، راه مسهلينها وبزاف كاع. كتدخل غير l'application ديال inDrive، صافي كتدخل كيعطيوك داكشي basique، فهمتي؟ اللي كيعطيوك واش باغي تكون يعني تخدم او لا، زعما كاينه غير يعني تطلب الكورسات. كدير انك باغي تخدم، صافي كيطلبوا منك شنو عندك، واش موطو ولا طوموبيل. بالنسبة لهذا ال plan هذا، اول حاجة كيطلبوا منك هي vous êtes ici، زعما كيطلبوك فين انت، زعما شنو مدينة. كيطلعوا لك مدينتك، كتقول لهم او هنا زعما كاينه، نعم. كدير لهم مثلا كازا. كازا راه غيطلعوا لك بلي كاين الموطور وكاين الطوموبيل، حيت كاين شي مدن اخرين فيهم غير الطوموبيل. ما عرفتش انا exactement اللي في المدن اللي فيهم غير الطوموبيل، وكاين المدن اللي فيهم الموطور والطوموبيل، وكاين المدن اللي ما خدامش فيهم كاع inDrive، ما فيهم لا موطور لا طوموبيل. انت غيطلعوا لك واش غادي تقدر تخدم ولا لا، واش بالطوموبيل ولا بالموطور. كدير مثلا الموطور، كتختار الموطور، صافي كيبداو يطلبوا منك شي معلومات اللي ساهلين. كيطلبوا منك مثلا سميتو تصور لهم la carte nationale، تصور نتايا، تصور وانت شاد la carte nationale، كتصور لهم permis حق ضروري كيطلبوا permis، لحقاش باش كيضمنوك انك راك عارف قانون السير، يعني راك كتركب client ديالهم، يعني ما يمكنش ما عندكش permis وغتبدا تهز معاك الناس. كيطلبوا منك يكون عندك 19 عام والفوق، يعني باش كيضمنوك انك راك كيف كنقولوا حنا شاف عقلك. عاد تزيد عليها، كتسنى واحد ساعة ونص، ساعتين بحال هكاك، كيجاوبوك كيقولوا لك واش ال dossier ديالك تقبل ولا ما تقبلش. بالنسبة بزاف الاسئلة بنادم كيسولني واش كيطلبوا حسن السيرة، لا ما كيطلبوش حسن السيرة. وشي وحدين اخرين سولوني على واش كيطلبوا سميتو بطاقة المقاول الذاتي، لا ما كاين لا بطاقة لا حسن السيرة، عادي هادشي في ال site كتدخلو داكشي غير كتصورو بالكاميرا كتصيفطو ليهم، صافي. كيطلبوا منك تصور حق حتى الموطور، تصور الموطور حتى هو، وكيعطوك باش تدخل نوعية الموطور وداكشي. تقدر انت موطورك ما تلقاهش، ما كاينش هو تما كاين، عادي كتدير لهم شي موطور اللي بحالو، تقدر دير لهم اي حاجة. المهم انت راك كتصيفط لهم carte grise راه فيها اسم الموطور هذاك، وكتصيفط لهم تصاور، حيت هما ما دايرينش الماطر كاملين في l'application. غادي ندوزو مثلا فاش كتبدا خدام كتكون عندك في ال portefeuille كتكون عندك 0 درهم، يعني باقي ما معبأ انت ما والو، ولكن باش تخدم راه خصك تعبأ، فهمتي؟ دابا الشركة فين عندها ربح؟ المهم انا ما داير اشهار للشركة لا والو، انا هادشي على قبلكم نتوما، يعني غير الناس اللي باغيين يخدموا باش تسهل عليهم القضية. اما حنا المغاربة شوية في شي شكل، ها كيبان شي واحد كيلوح شي حاجة كتسمع اشهار، ها كون كان اشهار نقول لكم اشهار، ماشي اشهار ماشي اشهار. كيف قلنا يعني كتعبأ الشركة، مثلا عندك CH تجاري اي هذا كتمشي كتشارجي، كدير مثلا في الاول انت باش تجرب دير 20 درهم، فهمت؟ كيبقاو هما على حسب كل كورسه كيقطعوا لك. انا غنقول لكم شحال دابا عندك كل كورسه، مثلا ربحتي فيها انت 20 درهم، الشركة كتقطع لك 2 دراهم، 2 دراهم من ديك 20 درهم اللي انت عبأتي، ياك؟ وديك 2 دراهم بحال كنتي كتمشي عليها 10 ريال ديال TVA، ما فهمتش انا TVA ديالاش، هما اصلا كيقول لك inDrive ما مرخصاش في المغرب، يعني ما عندهاش قانون وكيقطعوا على TVA. هنا تفهم واحد التناقض اللي هو في شكال. المهم كيف قلنا يعني بحال قلتي كل كورسه مثلا انت غديها ب 20 درهم كياخذوا منا هما 2 دراهم ونص. المهم هادو هما الاقتطاعات اللي كاينين. الا كملتي مثلا درتي كورسات بزاف وكملتي ديك ال 20 درهم، خصك تعبى عاوتاني. ولكن انت normalement ديك ال 20 درهم ما غتطلع لك، فهمت؟ عندنا دابا بزاف الناس كيقولوا عاوتاني ما شداتش ليا، ما كيطلعوش ليا les courses. كتلقاه فين كتقول لي فين كنتي ولا هذا، كيقول لك مثلا في حي محمدي او لا في سباته. المهم بالنسبة لدوك البلايص كيف قلت لكم اللي الفوق شوية ما غيطلعوش لكم. تحياتي امين كازا كوسموطو. ما غيطلعوش لكم سميتو، ما غيطلعوش لكم les courses بزاف. حتى الا طلعوا لكم غيطلعوا لكم شوية بعاد عليكم، وكتكون possibilité انه يمشي ليهم اكثر واحد قريب ليهم. اللي كيكون قريب ليهم كيطلعوا لك اكثر منك انت، وكيطلعوا لك قبل منك انت. donc الا بغيتي تخدم خصك تهبط عين دياب، تهبط لواحد دوما الزرقطوني، هبط تما ريح في شي بلايصه خدام ليا مع راساتك، فهمتيني؟ هز كورسه، اغلبية الكورسات تيكونوا غير قراب. هز كورسه، سير ديها، قضي الغرض ورجع، ما ترجعش وقف تما كاينه وقلب على course اخرى، فهمتيني؟ وبالنسبة للكورسات راه قلال، ما كاينش دابا بزاف. علاش؟ حيت هاد القضية دابا تاع inDrive بالموتور راه يلاه بدا كيتلاح لها بنادم، يلاه بدا يعرفها ويلاه بدا يثيق فيها بنادم، فهمتيني؟ واخا هي ما بانت لي غادا تخسر شوية، لحقاش بان ليا شي وحدين بداو كيخدموا فيها اللي ماشي intéressés اصلا بالخدمه. يعني خوتنا كيف كنقولوا باغي كيتسنى الدريه تعيط ليه inDrive يهزها ويتصاحب معاه ولا ما شنو هو، وما كيهزو معاهم لا casque لا حتى شي لعبه. donc حتى هاد ال plan هذا باغي يبدا يخسر شوية، الله يهدي الشباب. دابا ديما هاد البلانات كيبداو يوقعوا، كتلقى واحد اللي déjà ما محتاج لا فلوس لا والو وكيبدا يخسرها على هادوك اللي هما محتاجين. يعني كاين اللي محتاج انه يدير هاد الكورسات ويهز بنادم ويوصلوه، فهمتيني؟ كيجي واحد اللي اصلا ما محتاج لا فلوس لا والو وكيخسرها عليه، donc ما بلانش، فهمتيني؟ اخوان عارف راسك ما محتاجش لهاد inDrive ولا شي حاجه، ما كاين لاش تحرك فيها وتبدا تهز بنادم لا casque لا والو وغيبدا يتجبد الصداع. خليو اللي محتاج واللي با محتاج يخدم، فهمتيني؟ لحق الصراحة هاد ال plan ديال ال inDrive plan زوين الصراحه، فهمتيني؟ اللي باغي يدبر على راسو وداكشي plan زوين. تقدر دابا خصوصا فاش غادا تبدا تعرف وداكشي، غتقدر في النهار تبدا تطلع 300 درهم الربح ديالك حتى 400 درهم، فهمتي؟ الا كنتي تخدم فيها النهار كامل والصبر غتقدر تطلع 300 حتى 400 درهم. donc ما كاين لاش تخسروا على الناس اللي باغيين يدبروا على راسهم، خليهم يسترزقوا الله والله يسهل على الجميع. اسئلة اخرى اللي كيوصلوني هي زعما كاينه واش انا كيقول لي انا عندي هذا الموطور واش نقدر نخدم به. اخوان تقدر تخدم باي موطور، فهمتيني؟ موطور كبير، موطور صغير، اي موطور تخدم به. l'avantage الوحيد اللي عند موطور مثلا اللي غتكون فيه بلاكه كبيرة هو انه كيقدر يهبط l'autoroute، يعني غيتفادى بزاف الزحام وغينقص عليه بزاف الطريق، فهمتيني؟ وال plan اللي غيستافدوا عاوتاني اللي عندهم ماطر صغار هو ال consommation غتكون عندهم طايحة بزاف. donc انا نفضل انهم اللي مثلا اللي غيخدم به صراحة اللي غيخدم مخير هما اللي عندهم ماطر، فهمتيني؟ بلاكه كبيرة ولكن سيلاندر صغير، ما يفوتش 250 سيس، غيخدموا مخيرين، فهمتيني؟ حيت غتكون عندهم consommation زوينة ما طالعاش بزاف، وعندهم possibilité انهم سميتو انهم يهبطوا l'autoroute. وال plan دابا هنا عاوتاني ديال inDrive راه فيه حتى ال plan تاع سميتو تهز السلعه، تقدر تخدم coursier، فهمتي؟ كتدخل عاوتاني كاين واحد ثلاثة الشرطات الفوق على اليسار، كتدخل لهم كيطلعوا لك واش بغيتي توصل السلعه، فهمتيني؟ كطلع كاين شي سلعه كتكون مثلا صغيرة ما محتاجاش مثلا طوموبيل ولا كاميو ولا شي حاجة، كتقدر تهزها بسميتو بالموطور. كاين اللي فهمتيني كيوصل اي لعيبه، فهمتيني؟ تقدر توصلها كطلع لك تما كاينه. وكاينه حتى عاوتاني inDrive بالموطور نيت، خصوصا اللي عندهم ماطر كبار بين المدن، فهمتيني؟ مثلا انت عندك شي طلعه مثلا انت ما باغيش دي بنادم للرباط، ولكن انت عندك شي طلعه للرباط طالع بوحدك. وغادي تدبر على راسك، فهمتيني؟ يطلع يولي طالع لك انك داير l'essence فابور ومقهوي فابور. غتدخل ال inDrive وغتشوف واش كاين شي حد باغي يطلع للرباط، كتلقاه داير 100 150 درهم، كتولي نتايا بحال قلتي طالع ديك الطلعة فابور، تقضي غراضك وما خاصها حتى شي لعبه، فهمتيني؟ راه دابا في هاد ايامات العيد كنت دخلت ضربت طله، طلعوا لي والله لا شحال طلعوا لي، اللي غادي لقنيطره، اللي غادي لطنجه وباغي ماطر، فهمتيني؟ ماشي طوموبيل. اللي غادي لطنجه، كله فين غادي، فهمتيني؟ والاثمنه الصراحة كتلقى داكشي معقول. بحال طلعت لي واحد ال course انه واحد باغي يمشي للقنيطره، باغي يطلع ليها ب 300 درهم، plan زوين، فهمتيني؟ مثلا انا موطوري 150 درهم، غيديني ويجيبني القنيطره، غيديني ويجيبني وتشيط لي 150 درهم اللي عطا الله، ما دوز بها هذاك النهار اللي باغي دوزو في قنيطره وتشيط باش تجي كازا دير قهوة هادشي. المهم كيف قلت لكم، بالنسبة للناس اللي باغيين يخدموا على راسهم، الله يسخر لكم، راه plan زوين. غير هي عاوتاني باش تفاداو عاوتاني شوية المشاكل، لحقاش راكم عارفين صحاب الطوموبيلات عندهم مشاكل كبار مع صحاب الطاكسيات، donc حتى صحاب الماطر غيكون عندهم مشاكل مع صحاب الطاكسيات. تفاداو، فهمتيني؟ ما تمشيش للبلايص اللي فيهم هما. ما يمكنش تمشي مثلا حدا شي محطة، مثلا كازا Voyageurs ولا كازا Port، ولا تطلع للمطار، الطاكسيات مستفين تما وغادي توقف حداهم نتايا وغات activer l'application. دابا تا هما عندهم l'application، كتطلع لهم بانك راك حداهم، فهمتيني؟ اللهم تفاداهم، سير خدم في اتساع، ما كاينش اللي غيدوي معاك. سير خدم في اتساع، ما كاينش كاع اللي غادي يدوي معاك. مشيتي عندهم راك كتجبدهم. صحاب الطاكسيات ما كيتفاكوش. كنت كنتفرج في شي فيديوهات، شي دراري وشي دريات كنعرفهم عندهم inDrive طوموبيل، كيعاودوا لي شي قصص وقعوا لهم مع صحاب الطاكسيات، والهربه صاحبي، راه داكشي شي افلام ما يمكنش. عاد زيد عليها عاوتاني ال plan ديال البوليس، صحاب الماطر ما عرفتش واش يبداو يشدوهم ولا لا. المهم صحاب الطوموبيلات كيعانيو حتى مع البوليس، خصوصا في البلايص اللي باينين. لحقاش كنت حضرت عاوتاني غير في عين دياب، كنت واقف وواحد البوليسي تا كيشم دوك صحاب inDrive تاع الطوموبيلات، مع جايين كيوقفوا، كيمشي ليه direct للتليفون كيجبد ليه l'application. ما عرفتش الصراحة المخالفة شحال فيها، المهم فيها مخالفة حتى هي. المهم اخوان، بداية تاع الماطر دابا بحق لا يلاه باديه، راه كاينه الخدمه، خدموا ليا مع راساتكم والله يسخر للجميع. وهنا غنسالي لكم الفيديو بهذا المنظر الزوين ديال البحر، راه هو البحر en face معانا، خليكم تشوفوا مزيان البحر. يلا تهلاو ليا فراسكم. شي الفيديو عجبك ما تنساش تخلي شي abonné، شي commentaire، شي like، شجعونا باش نكمل لكم في هادشي. وراه غندير لكم partie الثانية ديال النيت، عاوتاني الخدمة في inDrive، ولكن نتسناو يدوز غير العيد، يعني حتى السيمانة الجاية ان شاء الله، وندير لكم ال partie الثانية ان شاء الله باش نبارطاجيها معكم بالنسبة للناس اللي باقي ما عرفوش كيفاش يخدموا. يلا تبارك الله عليكم.